هاد البلاد خصها تزكاد من السماسريه. وانا جاني واحد الخبر بان واحد السيد كان خدام manager، هو سمسار مع واحد المغني شعبي معروف، هو دابا اللي دار معاهم اللي كيجيو من les artistes. يعني ديما بقى قومني من يعني هادشي ديال هذا السماسريه وهاد الشلاهبيه ما بغاش يتحيد. اتصالات المغرب هو اللي فيها هاد المؤسسة الكبيرة اللي عندها تاريخ، واللي حنا من المؤسسين ديالها. ال festival ديالها يديروا لنا الرق، ما تسرطليش. وجايبين وحدين قسما برب الكعبه، انا شي ثلاثة ديال كيجيبوا ثلاثة ديال المغنيين معروفين وكل شيء cinquième div، ماشي حتى ال troisième division، cinquième division. المغني ديال الكباريات، هذا الشاب عبد الرحمن بوزروطه، هذا فتاح الزرق، هذا حامد الصغير، هذا بلال الصغير، هذا كل شيء صغير، مازال حتى واحد ما كبر. يعني اخويا انا كنضرب هذه الحرقة ماشي غير عليا تاع الفنانه، خص يكون شي حل. انا هذا الحل هادشي خصو يوصل لسيدنا. انا كان من هذا المنبر جيت وشاد الطريق، عاد وصلت دابا ما فاطر، جيت لهنا باش نتلاقى مع ال président، لان déjà عندي شكايه، خصني نتلاقى مع ال président. وال président راه كيعاودوا عليه راجل مزيان، راجل طيب. هو عاد جا هذا العام، يعني مازال ما عرفش comment ça se passe الخدمه. من الناس ديال ال communication راهم قدامين. هذه بعدا اللي دابا المديرة راه كنعقل عليها، انا كانت كتجي عندي ال loge ملي كيكون عندي tournée، كتقول لي: سامي خويا، خصك شي قهوه، خصك شي ما. دابا وليتي بغيتي ديري لنا فرعون، انت بغيتي دير لي الصابونه. ما نتفاكش، انا من المؤسسين ديال المهرجان الشواطئ.